لا لا، كاين l'extrait مصطفى. اعطيني حاجه. يلا هيا عطونا من la régie، احنا نهضروا ويحضر، يلا. لا، هذه تاع صغار هذه. هذه لا. تنقص ويليق. هذه ما تقدرش عليها. لا، حاجة واحدة اخرى. حاجة اخرى، نشوفوا مع طارق. صحيح.